كل مكان، تحياتي لكم. أحييكم اليوم من مكان ودولة جديدة، دولة عاصمتها اسمها دار السلام. عم نحكي عن دولة تنزانيا في أفريقيا. الشيء اللي اليوم فيديو حيكون هو فيديو عن إجراءات السفر، الحصول على الفيزا، رحلة الطيران، الترانزيت، الشغلات هي كلها. وفي مفاجآت صراحة، خاصة موضوع الترانزيت، الموضوع بحاجة إنه تدوروا عليه وتركزوا عليه منيح. طبعا نحن عم نحكي عن تنزانيا لأنه فيها مقومات سياحية شيء فظيع. على الاقل هذا المكان السكن هلا انا نازل فيه، شوف شلون الحلاوه هي كلها وهالجمال هذا كله حنستكشفه بسلسله من الفيديوهات الرائعه. وخلينا نبدا باول فيديو، شلون تحجز من الطيران للفيزا الاونلاين، كل شيء حتى توصل للفندق. يلا خلينا نبلش. طبعا هلا اول شيء حنعمله حورجيكم كيف تقدموا على الفيزا. بالنسبه لتنزانيا كلها اونلاين ومسموح لكل الدول. طبعا في بعض الدول عليهم مثل تدقيق امني، فمفترض هي تاخذ تقريبا من يوم الى 3 ايام تقريبا، ولكن بعض الدول ممكن تاخذ شهر وشهرين. وهلا حورجيكم كيف العمليه وشو هو الموقع حيكون تحت في وصف الفيديو، فيه التفاصيل كلها. وهلا حورجيكم كيف انتم عن طريق الموقع بامكانك تقدموا عليها بشكل بسيط جدا. هذا هو الموقع، اسمه e-services immigration.go to Tanzania. تدخل عليه لهون على النيو ابلكيشن، او اذا عندك كونتينيو ابلكيشن انت عامله قبل، وهون بتدخل على ابلاي فور نيو فيزا. وبعدين بتحط هون ايميلك، الباسبورت نمبر تبعك، من وين جاي الباسبورت تبعك، بحط السكيورتي كويستشن تبعك، وعلى اساسها بتكمل. اوكي، بعدين حيطلب منك معلومات معينه، هلا حنشوف شلون. بس تملي المعلومات كلها اللي هو السيكرت كويستشن، هو عشان يذكرك اذا انت نسيت الباسورد. هون بقى بيطلع لك رقم الابلكيشن اي دي نمبر، هذا هو الابلكيشن نمبر تبعك، يعني رقم التقديم تبع الفيزا. هذا هو بدك تحفظه بشكل مضبوط عندك بنفس الطريقه، لازم يكون كابيتال الحروف الكبيره. وبعدين بتكون بقى بالتاريخ يقول لك عليه، وبتكمل هون للنكست ستيب. بدك تعبي بياناتك، اسمك، كل التفاصيل تبعتك، اللي هي هون مثلا الاسم اللي هو الميل ولا فيميل، البيرث ديت هو تاريخ ميلادك، الناشوناليتي تبعتك حاليا. وبعدين تدخل لهون على مثلا يعني اوكي، شوفوا كيف بتروح. بعدين لازم تكمل هالشغله هي تروح على اللي بعدها. طبعا بعدين حياخذ منك الباسبورت انفورميشن اللي هو يعني مثلا جواز سفرك، متى اللي هو الانتهاء تبعه، متى تم اصداره، من وين تم اصداره. بعدين ترافل انفورميشن، انت لوين رايح، شو جاي تعمل مثلا بتنزانيا. وهون بقى ترافل كومبانيونز، يعني انت هون مثلا وين رايح بتنزانيا، جاي مع حدا، مع الشركه ولا جاي لحالك. اذا جاي مع الشركه يعطينا اسم الشركه، مكانها. طبعا لازم تحط الادرس تبعهم اللي هو العنوان، وبنفس الوقت لازم تحط كمان اللي هو بالضبط رقم التليفون كمان. طبعا في هيك حالات لما تقول له انت جاي انا كتوريزم، اذا جاي لحالك شو بتعمل؟ بتحط رقم والعنوان تبع الاوتيل اللي حجزت فيه. اوكي، ممكن تروح على اي اوتيل على فكره وتدخل وتاخذ المعلومات تبعته وتحطها في المعلومات اللي بدك اياها. وبعدين هون بالدوكيومنتس حترفع الجواز سفرك، وحترفع كمان التيكت، لانه حيطلبوا منك تيكت الرجعه. طبعا تيكت الرجعه لازم تكون انت حاجزه قبل ما تروح، لانه حيسالوك عنها صراحه بالمطار، مثل ما صار معنا وحتشوفوها كمان شوي. بعدين هون بقى ديكلاريشن اللي هو انه حطيت كل المعلومات صحيحه. وبعدين البيمنتس هتدفع $50، وبعدين كومبليت بتكمل اللي هو كل المعلومات. وهيك بتكون انت قدمت على بتقدر نقول على الفيزا. وبتستنى بقى هني يبعتوا لك ايميل انه اوكي، ببعتوا لك اياها كشكل ملف بي دي اف اللي هو عباره عن شغله بتنزلها وبتخليها معك على الموبايل، وبتطبع كمان طباعه بحيث انه هم يشوفوها كمان. طبعا حورجيكم شلون حتكون النهايه، او بالاحرى شو هي حتكون شلون حتطلع الفيزا. هيك حيكون الفايل. هيك بتجيك اول شيء ورقه بشكل رسمي من وزاره الهجره هون عندهم، وبعدين تيجي الفايل كمان فيه هالشغلات هي كلها، وبعدين بتطبعه، وهيك امورك تمام.
كمان الشغله الثانيه لازم تحضر لها اذا انت جاي تنزانيا، هي مثل الباسبورت الصحي، لازم تسجل معلوماتك عند وزاره الصحه اللي هي التنزانيه. ويعني هذا الشيء خاص بكوفيد 19، يمكن بعد سنوات يختفي او خلال السنه هي نفسها يوقفوا عنه، ولكن لازم تمليه لانه اخر شيء حيطلبوه منك في المطار كمان. ومثل ما حتشوفوا هلا كمان شوي كيف المطار في فحص كورونا موجود، تدفع حقه $10. هذا هو الويب سايت، اسمه عافية مسافري. هذا هو، حتكون لك اكيد في وصف الفيديو كمان. بتدخل رقم الباسبورت تبعك، وبعدين بتعبي هالبيانات، اسمك، تاريخ ميلادك، جنسيتك، العملة، الكونتاكت انفورميشن، انت وين هون، بدك تحط الايميل تبعك، انت مود اوف ترانسبورت، مثلا جاي عن طريق مثلا البحر ولا عن طريق اللي هو البر او الجو، متى حتوصل، رقم الباسبورت. اذا انت هون بقى هي شغلات اللي ما عليها نجمه معناتها مو ضروريه. طبعا ما كانوا سائلين عن الفاكسين ولا لا، ما كان الموضوع بالنسبه لهم مهم جدا، ولكن هلا حورجيكم كيف حتطلع لكم اللي هي الصوره النهائيه، او بالاحرى حيعطيكم مثل الكيو ار كود. هذا الكيو ار كود يعني كانه انه انت خلاص مسجل عندهم على السيستم، فهمتوا كيف؟ فهذا الكيو ار كود مثل الكيو ار كود تبع تركيا تماما، لازم تكون موجوده عندك قبل ما تسافر، او انه اذا وصلت على المطار حتساويها في المطار عن طريق الانترنت تبع الايربورت، وحتشوفوها هلا كمان شوي. هلا هو وصلنا تقريبا للترانزيت في مطار القاهرة. مثل شايفين حد ترانزيت هون. هذا هو مطار القاهرة، وهذا هون الأسواق الحرة. هاي طبعا احنا دخلنا بمرحلة الترانزيت، مثل ما شفتوا مثلا هون البوابة مكتوب عليها H3، والتاني حننزل لتحت. بس هاي المنطقة الحرة هون اللي حاب يشتري. طبعا في شيء مهم جدا صار، التيكت وركوني اياها كانت H3، بسبب صار في تغيير في الرحلة بدون ما نعرف، صار في الجي 10. يعني انت لازم لما تنزل على المطار تتأكد اول شيء انه انت رحلتك هي نفس البوابة، وبالتالي حتدور على الرحلات، شاشة الرحلة حورجيكم اياها كمان شوي. الشغلة الثانية المهمة الترانزيت، بينزلوك بقاعة بياخذوك باص ثاني ترانزيت. الشغلة الثالثة المهمة، تيكت الطيارة بكون مكتوب عليه التوقيت، هذا التوقيت بيكون عليه مكتوب هو التوقيت تبع مكان الإقلاع. فمثلا أنا بجدة قبل السعودية بساعة، فمفترض إذا 21:50 معناته المفترض راحت طيارتي، ولكن تذكرة يعني مثلا بتروح تطلع من جدة للقاهرة، أوكي، التوقيت بيكون عادي حسب توقيت جدة. بعدين عندك من القاهرة إلى دار السلام مثلا، فبيكون عندك التوقيت الموجود على التيكت هو توقيت القاهرة وليس توقيت جدة، لأنه ممكن تصير معك لخبطة وتحسب إنه راحت عليك الطيارة. طبعا هون نحن بالطريق من القاهرة دار السلام طلبوا منا نعبي هذا الفورم اللي هو نفسه الفورم الإلكتروني اللي عبيناه تبع الكيو ار كود، وصراحة الكيو ار كود هو كان المطلوب وليس هذا الكود، هذا الفورم أبدا ما انطلب. وهي هون مثل ما شايفين هي هون الوجبة المقدمة من الخطوط المصرية، which is صراحة كانت جيدة، والطعم كان يعتبر مناسب. وصلنا على تنزانيا، وأول شيء سألونا هو الكود تبع الكود الصحي باختصار، الورقة اللي عبيناها أو عن طريق الأونلاين، الكود شافه وبعدها خلانا أدخل. لحد الآن رحلة الطيارة ما بدي أقول إنه رحلة سهلة، خاصة إنه كانت فيها رحلة ترانزيت. شفت شو صار معي، كانت تروح عليه الطيارة. بس بشكل عام الرحلة من القاهرة لتنزانيا لدار السلام كانت شوي طويلة، بنحكي 5 ساعات ونص. صراحة يعني ما كتير مريحة، خاصة إنه الطيران تأخر تقريبا شي ساعة زيادة، فهذا الشيء صراحة خلى الموضوع ما يكون كتير مريح. ولكن بضل 5 ساعات ونص يعني نوعا ما ماشي حالها. طبعا هلا في شغله ثانيه هون بتنزانيا، جبت معك بي سي ار، ما جبت معك بي سي ار نفس الشيء. ليش؟ لانه حيساووا لك هلا فحص رابيد تيست اللي هو مثل كت معين بتدفع حقه، بيعملوا لك اياه بشكل مباشر عندهم. الجماعه ما بصدقوا اي شيء ثاني، يعني في بدك تعمل فحص بس توصل على تنزانيا تعمل فحص بي سي ار مباشره عنده. شايفين؟ You can pay instantly for your COVID check.
طبعا كان بتعبيها من هذا الموقع. عافية مسافري، عافية مسافري، تابع لوزارة الصحة اللي هي MOH أكيد. هذا هون نحن واقفين بالدور. هي هون عمليات الدفع بتصير، وجوا بصير عمليات التست. هلا حنشوفها كمان شوي. هاي هون بتدفع عند الكشك، تدخل بعدين لجوا عشان يعملوا لك التست على السريع. طبعا انتم شايفين هي هون رأسا مباشرة مسوي التست. في شغله صارت معي لحالكم. هلا انا مسوي معي الPCR تبعي، وجيت لعندهم وقالوا لي انت من وين جاي؟ الظاهر انه في دول بيطلبوا منا تعمل رابيد انتيجين تيست مباشره، وفي دول ثانيه ما في داعي انه تعمل الانتيجين تيست. يعني مثلا قلت له انا بالسعوديه، قال لي اخر 21 او 10 ايام وين كنت؟ قلت له كان في السعوديه. فبالنسبه له السعوديه كانت يمكن من الدول ما بتحتاج تعمل رابيد انتيجين تيست. وريتهم الPCR برقوني مباشره بشكل مباشر، لا دفعت $10 ولا حتى عملت التست، بشكل مباشر. هلا رايح استلم اغراضي. كمان بس توصل لما تدخل على الجوازات بدك اكيد تعبي هذا الفورم اللي هو تقريبا نفس المعلومات تماما، بس كل مره حتعبيها بمكان شكل. هاي هون طلعت الشنط بشكل سريع عشان مثل ما شايفين المطار فاضي صراحه، خفيف لطيف. وهون بقى التفتيش بيطلع، هونيك كانت الجوازات والامور طيبه. وهون بقى الصرف. مظبوط. الUSD دولار ب 2300 شيلينج مثل ما شايفين هون. تقريبا سعره هو على النت حوالي 2330، يعني مو هالفرق كبير صراحه. طبعا في شغله ركزوا عليها، انه سالوك ايمتى راح يكون التيكت الرجعه. هذا الشيء لازم يكون موجود عندك على اساس تكون انت متاكد تماما انه كل شيء تمام بالنسبه لك. يعني دقوا عليها شوي، بعدين قلت لهم عندي خطه وبدي اروح اسافر هون وهون وهون وما بعرف ايمتى حرجع، يعني ليه ما اقتنعوا، بس دققوا عليها صراحه. هلا حورجيكم هون طلعنا. طبعا في واي فاي مجاني وهذا شيء كويس. هلا حورجيكم هون بقى، يعني صراحه المطار سهل وبسيط وجميل وصغير كمان مثل ما شايفين. هذا هون. هلا خلينا نشوف الكرنسي استبدال. هذا هون كل المطار هون. هاي هون محلات تأجير السيارات إذا بدك، وهاي هون محلات اللي هو تقريبا أيوه تقريبا شيء جميل. هاي 2300. هي هون فلوس انت شايفين اوراق 5000 و10000 مثل ما شفتوا. على فكره سعر الصرف بيختلف على حسب اذا اعطيتهم ورقه الدولار 50 او 100 كورقه واحده، بكون سعرها مختلف عن اللي ما تعطيهم فئات اصغر. هون في الATM ماشينز بامكانك تسحب فلوس مباشره، طبعا كلها فيزا وماستر كارد. وهون كمان في سوبر ماركت بدك تشتري شيء على السريع. طبعا هون الاسعار بتكون غاليه، ولكن اذا انت مضطر على شيء معين. فانت عندك هون خيار وحيد اللي هو التاكسي. طبعا في عندك تاكسي المطار موجود، انت داخل بتلاقي ناس بتقول لك تاكسي تاكسي تاكسي. هذول تقريبا بياخذوا حسب المكان، ولكن بياخذوا اسعار غاليه 40000 ل 50000، يعني حوالي 30 ل 40 دولار. ولكن في عندك خيار ثاني اللي هو عن طريق تستخدم شيء اسمه اوبر. اوبر هون شغال منيح والدفع كاش ومباشره. بتنزل ابلكيشن عن طريق النت تبع المطار ووضعك تمام ولا احلى. شيء سريع ومباشر. والله انت طلبته وواضح انه الدنيا تمام. هذا هون المطار، البوابه تيرمينال 2 مباشره. هذا هو ما شاء الله شيء نظيف صراحه. هي هون الاجواء. هلا بنتظر اوبر ليجي، بنقول يا ميسر. بس لما تاخذ اوبر هون مباشره بس تساوي الطلب بيطلع لك محادثه بينك وبين السائق. بتقدر تحكي معه تليفون اذا عندك نت، او بامكانك تكتب له كاش، لانه هون عندهم ما بيحبوا ياخذوا لك بالبطاقه. فممكن تقول له، يمكن يعني اول شيء قاعد يحكي معي انه انا بعيد وهيك. لما قال لي وين رايح وبعدين قال لي كاش ولا بطاقه، قلت له كاش، قال لي انا 5 دقائق بكون عندك. فهي شغله كثير مهمه تحطوها في بالكم.
نمشي مع السيارات هون نزل. هاي هون هلا قربنا تقريبا نوصل على الفندق مثل ما شايفين. الخضار في كل مكان. يا سلام.